Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayu khidmatin. أنا جوعان وعطشان أريد بعض الطعام والشراب. ماذا تريد من الطعام؟ أريد رزا وسمكا وسلطة من فضلك. ماذا تريد من الشراب؟ القهوة أو الشاي أو العصير؟ الشاي من فضلك. وهل تريد الفاكهة أيضا؟ نعم بالطبع. وماذا تفضل من الفاكهة؟ التفاح أو البرتقال؟ أفضل البرتقال. المطلوب 10,000 روبية. تفضل، هذه 10,000 روبية. شكرا. عفوان.